اسمع مغزر، انت امشي اغزل بعيد لا تتبعك المكلبه نتاعك ونقعد نعاني فيكم الكل جمليه. صبح انت شبيه؟ عندي ما نتناقش انا والمدام. لا جليلة، الشامبوان بتاع فرتونه وفاء وسي طيب ما خلانيش فلوس. انا من خنار نجله الخنار المغزر. نعطيك الشامبوان نتاعي deux en un. لا يكثر خيرك، خلي الشامبوان بتاعك عندك. علاه مسكينه فرتونه تولي تحك وتجرش؟ يا ما حقوش، لو تحك وتجرش؟ على خاطر الشامبوان بتاعها spécial، فهمت لله؟ حضريه قهوة مان. ما ثمش قهاوي حتى نلم الحوسة نتاع الفطور. اتنقوم انا نعملها لك القهوة محسن. سمعت يا حضريه؟ القمره كلها باش طيب لي القهوة. شحاجتي بك انت يا نجمه طافية. يا لله على لسان مغزل ويغزل لحريق. تعرف نجله، عندي ليك خبر رهبان. ما هو فلاش وليزات البارح تصالحوا. اوي كانت تحب بعد القهوة منا نمشيو نشريو الشامبوان ومنا نعملوا لها زيارة مجاملة. يا ماما يا ماما هزوني معاكم للجنينه نتاع جميلة. شكون هي الجنينة جميلة؟ اش تخرف انت؟ جنينة ليزات هذيك. ليه هذيك جنينة جميلة اللي فيها. كمل فطورك ويزي من هدره فارغة. مش لازم الفطور، مش لازم، ايش نترجح بيك يا حب ربي. لا تطلع لنا بجنينه نجوى فؤاد توا. امشي امشي. انا والجهله عاد نفهم الهداري في هالدار. اسمع انت، لا قصيت لا فصلت لا خيطت وعرسك مازال له شهر. ما عندي لا ما نقص لا ما نفصل، لكم الحوايج جنود في البيت. حتى هذا خنار الراجل مشيت له بصر فريب اكثر مني وفك عليا. ما هاو جايكم النهار اللي باش ترتاحوا فيه من وجهي. ما عادش نجم نحكي معاك كلمتين بجهر باش قلت لها انا حضريه. ما عادش انت تكلميه، تو نعرف كيفاش نحكي معاه. شوف يا للا، واش قولك نعملوا ليك عرسك؟ نلبسوك يا للا ماليه كتارش وحزام قيتن بحلقة ذهب ونيس في وذيناتك وخلخال براطلين في رجليك. والله فكرة ما خلي حماد يجي من الطولو وكم الحرزيه تخرج حمراء علينا من الصاله، وبابا يبدا كاشخ على فمه هكا يقول ما شبها بنتي تبارك الله حتى يدخل بعضه. اي وناي نبدا في الزغراطه في الزغراطه في الزغراطه في الزغراط، وعندي ولد عمي طبال تو نجيبها رقص شطر الجمهورية. وفيتم العسول نتاعكم. انا كل يوم بوك ينشدني شعملتو، ناقصينش فلوس، وانا قعدت بيناتكم والضرب في جنابي من هون ومن هون. ماما اش قالك نستدعى على زهر العرسي؟ المرة الاخرى مشيت للوتيل ما لقيتوش باش نقول. استدعى على زهر عرسك، عايشك بوك شو يصير فيه؟ لا غالب منه هو مازال عام منها راس مال وياخذ لها في الرجال. اي alors هكاكا كي نستدعى على الازهر يولي copain copain هو حمادي، توليش منال شيخه ما بيناتهم le bonheur quoi. عسلامة سي منصف. عسلامة. زوز قهوة. الله يبارك. تفضل. عايشك. تو ماشيين نردوا في المحظية للحاج ولا جايين نتقهوجوا؟ كان يشبحنا حد. ما تخافيش، القهوة هذه ديما فارغة، ما تتعبى كان في ال week-end. والله يا سيدي لا نعرف لها ثنية، وراني واده وخدمت في الجهة هذه. كنت تحب نوريك قهوة بر تونس الكل. ساعات نبدا نحلم بقعة كيف هذه، نجي نشرب فيها قهوة رايضة بعيدة على عينين الناس. اش عندك في الناس وعينيهم؟ ما عدتش تعسي على روحك، تو الناس ما عادتش تعسي عليك. والله سوا منه هكا كل قهوة نشرك راسيها مغناني متمزقة فيها وحتى ساك على ساك. مرحبا بكم. عايشة. عايشة. شكرا. قالوا لي تحب تبطل على القمح والشعير في الفيرم وتقلبها عود رقيق وجار مثمرة بالمجد؟ كان الحاجة يهديها ربي، أرض باهية تنبت الزعفران وهو شيء صحيح في الحبوب. صعيب الواحد يبدل الذهنيات، أما لازم نقنعه. هي فكرة كيف تتبدل نوع الفلاحة تتبدل الذهنية، الغلال تولي برشا والناس تكثر عليهم الميسم وهكاك يقوا في شيت الهو، ما عادوش يعسوا على بعضاهم. وما عادوش يستنوا الصابة من العام للعام، هما يلعبوا في الخربقة ويقيدوا في أحوال جميلة وين مشيت وين جت. قداش عندك مطلقة من محسن يا جميلة؟ عامي، وقبلهم 3 سنين غايب في ألمانيا، نشد عليا على ولدها. وليت قدمت قضية في الطلاق، وعم ناول ظهر ليه يروح، قال لي ترجعي للبيت. مسألة ما ثمش نهار ما تلحقنيش منها لذية. مازلت صغيرة جميلة، وعلاش ما تعاوديش تعرسي؟ Non merci، ما عادش عندي شجاعة. يلزمك شكون يحميك. نحمي روحي. يظهر ليكم نساوين ما حاجتهم كان garde-corps. لا لا سيدي السماح، انا لقيت الحل. من غدوه نشري مقرون ونحطها على كتافي. حماية المرأة هذه من المخلفات الذهنية القديمة اللي تحب تبدلها انت. خلينا نبدلوها مع بعضنا، خير ما تشدي مقرون وتهبطي العنف ولا حتى انا نخاف منك. لا لا ما تخافش، انت ماكش كيفهم المنصف. الخطرة الجاية جيبي معاك كريم، تبارك الله ولا راجل. نصبي يقعد صغير طوال ولا يشبح العراقيب، من تو يحب يتحكم فيا. ما تكرهناش الرجال الكل عاد. كشفتي واش يا المحفل يا منصف؟ اخي عرسك اليوم؟ لا لا يا ما عرسك انت. واخي اخي قوم نعرس مرة اخرى حتى وكان طلقت بيك. وين واقف كيف الزيتونه المايله. اسكت يا ماما حظية عيب، والله لا عيب عليك. ما ريتش واحد في البرادة يحب مرته كيف الحاج. كان الغضب عرس لا لا كل جمعه وانا راجعه لبيت بيك. مرحبا بيك في بيتك يا محظية. هاك محظية تمشي وتخليني شماتة القعدة ما اشحوا قدامكم. هاهو بدا يعصر فيا. لا لا محظية ينعرفوا لي يعذرك. غير ارضي بركة ويرحم والديك ويرحم والدين الجميل اللي ردات. مبروك عليك العروس بطير العرس. يا اخي ما تقولش ليا شكون داني ليا محفل خويا. اسكتي عاد انت ما تعرفيش معزتك عند الحيش. لا هي معزة بالقبل، نحبه يسمع كلامي كيف ما انا نسمع كلامي. انا نسمع في الكلامات الكل. خشي لبيتك بركة يهديك. واش نخش البيت؟ ثم تخرنين انتم محظية. لا عاد الحاج عندها الحق تو. واش هيا ترى فكوا علينا من الطبابيل والزمامير بتاعكم، كل حد يمشي يشد بيت، وجعتونا روسنا. واش يا سيدي ذا؟ يا اخي مش عاجبك المحفل؟ اما التقييم لا، اما التقييم لا، المراة مريضه وراسها وجعها وطبلتها ويزيد يكمل عليها. ايوا قول لي يا هكا بنت مخلوف وجعها راسها، يا اخي خبيتها علي. هذيك ماذا بيها انا ما عدتش نرجع لهني باش هي عادة تقعد ترقص فيها. هيا يا سيدي هيا هيا طبلوا وسكروا وزغرتوا ولبطوا العرك اخرى النهار المبروك. هيا هيا. يا خير من 4 رجاله، الله يرحم والديها ويقد ليه تاكلوا ليه. واسمع الحاضرين، الحاضر يقول للغير اللي يتعرض الجميلة في خدمتها ولا يهوب ناحيتها مغناني فشخت له راسها بطول. واش يا محظيه؟ منين هالقوه جاتك؟ هذاك هو خاطرني انا ما نحبش الاستعمار. لما تكمل فرحتي الا ما نشبح المنصف ولدي عريس، ساعتها لما نطلع عواده من تونس. ونايت انا كي نعرس تجيبوا لي عواده من تونس. انت كيف يجي يخطبك البهيم تو ندنوا ليك مندبه على راسك. اشبح عيدك المنطق، واش دنيت ليك مريم؟ لا واش بيه يا سي المنصف، المنطق نتاعي ما عجبكش؟ تحبني نسمع قلة الحياة وقلة الدين وما نتكلمش؟ يا رضا اختكم سولحه ما تعملهاش كالهاشه، منو هكا ما عادش تقول لها حتى كلمة، ماكش مسؤول عليها راه وسيا. رخينا منه هذايا، هات نحكيو في امور العائلة. قل لي قداش عندك ما ريتش منال بنتك انت؟ جايين لدار الطيب ما سبب كان المشاكل، خاصة مشاكل النجلة مع المسيو ديديتي. مش قلت لي منال بدت توالف خطيب امها؟ tant mieux، خلي يوم ما تعرس وننظموا علاقاتنا الناس الكل. تو يلزمني نركز مجهودي على البطاطا. اقول له كبده يقول لي فريت. يا راجل نحكي لك على بنتك، انت كان حبيت راي مرتك وبنتك رجعوا لك. مسكينه نجله والله مسكينه. اخطاني من نجله، ما تنجمش تربط علاقة مع انسان من غير ما يدخل فيها سي الطيب. عندها تعلق مرضي بيه، ما خلتليش الوقت باش نخلصها منه. كان نرجعها تتعود مع بوكا هي بيدها، وهذا مش في صالح منال. نعرف بنيه مفكرة عامله اطروحة على التثاقف، والله تصلح بيك تعاود حياتك معاها دكتور. ايوه هاولا لك خاطبه، والله فرتك لما ياكلهولك. نعرفهم الجماعة هذوما اللي بداو يدوروا بكواغد تحت ضبابتهم، على الغفلة يقول لك تاخوش يا اختي. Bon لازاري خويا، bye bye، نتشاوفوا. اذهب ملا لمبن خويا الازهر، خلطة هؤلاء لا تليق بواحد مفكر كيفك. عندي ما نقولها، مثبتة ليراتهم المراة. لا شابه وسي عروش في le parfait amour كما قالت هي في جنينة الحاكم، والفرخه منال تتكركب بين ساقيهم. ها مالا ها بنت الفاميليا توحشت طليقها et s'affiche avec lui dans les jardins publics. طيب يزي مسيح، هاي طلعت مش بنت فاميليا نقتلوها. انت سبب البلاء الكل، ولا فيش قام عليك تخالفك الكارثة لطيفة هذه، مستواك من مستواها، ولا انت زاده باش نولي نحط عليك العس على الخط نتاعك، هالقضاء هذا. سي طيب لطيفة نعرفها قبل ما نعرفك، وكانوا على مستواها، دارهم ناس دافين ومستكفين برواحهم وبقيمتهم وما حاشهمش بالفلوس باش يعملوا قدر. امان وليت انا حاشتي بالفلوس باش نعمل قدر؟ ها؟ هكا وليت تسمع في الكلام في داري؟ هكا رضيتني يلا؟ ها؟ لا انت باش نرتاح منك، يلزمني ندخلك المنوبه، اما غير ولا ندخل انا. سمعت زاده اللي سي المغزل ها حاضر في rendez-vous اتكم لله، ها؟ وين هو المغزل؟ ها؟ وينه؟ خليني نشنقه فك الدرجيحه اليوم، وينه؟ يا حضريه وينك الكلب المغزل؟ يزي مسيح، المغزل اليوم نهار ال congé نتاعو. ال congé نتاعو؟ حتى نوريك فيه كلب يخرب. القطوة هذايا تحبها بالبرتقال، وتو نزيد نعمل لبنيتي قهوة. ان شاء الله تاخذ بخاطرك، ما باليش باش تعشق لي في سي الازهر مرة أخرى. وخيتي كانت تحبوها تبرة وتولي عبد بين العباد، ما عادش تسبوا لها سي الازهر نتاعها. وانتم الحق نتاع ربي راكم كثرتوا. وانا شو مدخلني؟ هاك تشوف فيا تبع من تالي كيف لاش؟ واش تتبعي من تالي؟ ما هو حمر عينيك وعملي موقف كان تسوينه بكل الطفلة تضيع ما بين يديك. شوفي نبه عليك ما عودتيش تغفلي عليه، راني المرة الاخرى لقيت في قلاصه حبل نتاع شريطه وفيه خرطه. يا خلبتها شتعم بحبل بخرطه؟ ها خيتي ما ندريش، اما وقيله matériel نتاع واحد يحب يشنق روحه. يا خبينتي وتخليني فرجه وسط الناس. صار انت يا ضي هو اللي غاضك يا خيتي، اعطيني قلب من هالقلوب يا خيتي يا خيتي. وقيله الطيب جب. وين هي منال؟ ماسك بالهناء. فاش توجع عليها منال؟ كل يوم داخلها باكو، وكانت برد علينا هالنار خير من الباكوات. ما عنديش خلوق باش نتحدث معاك، وين مشات منال؟ هي والمغزلة خرجوا ودرشوا بالمكلبة. عجب، المغزل بزال يميل ويستعدل في داري. تتدرجح لله، ما اللي خليت كل يوم الصباح لتوا وانت تتدرجح. ما نحبش الطفلة تدولش لي مع المغزل، هذه ما تنساهاش مرة على الاقل في حياتك تحس بالمسؤولية. من المغزل عنده تاثير خايب ياسر عليك وعلى بنتك، قالوا لي يقعد في القهوة مع الازهر. يا مشتة صحة لي، حتى انا نحب نقعد في القهوة مع الازهر. باهي باهي، عملتي روحك مهبوله توا. OK توا نستنى حتى لين تفيق من هبلتك. هذه مشكلة من مشاكل حياتي لازمني نفضها. لقيت لك راجل لاباس عليه وولد بلاد وباقي مش عاجبك. شنو الباكو هذاك؟ cadeau اخر المناله ما عاد تجيب لها حتى شيء، ماهيش بنتك. كارك تجيب لي cadeau ات ليا انا. انت فما حاجة مشيتها لكش ما تستاهلش، هاك رديت لك فويا. على الكرهبه اللي شريتها لي عمنا ولا نكرهها، هايكا ملوحه في الجراج عام. نحب cadeau ات صغار، quelque chose d'innocent، عروسه باربي مثلا. يا بابي يا بابي. عسلامة سي طيب. شوف جبت لك. يا محلاها. ميرسي بابي. شنو هذا؟ ما نقولكش، حل لوحدك وشوف. باهي. مغزي يجي لهنا. تفضل سي طيب. حاجتك بيا؟ تنجمش تقول لي علاش تحكيو انت والازهر في القهاوي؟ ها؟ قهاوي؟ شكون اللي قال لك اللي احنا نتقابلوا في القهاوي؟ ما يهمنيش تقابلوا حتى في جهنم. Par contre. كان باش تنظم لي ال rendez-vous ات تاع بنتي في الجنين، كان تعمل انت الفلاش والليزات هذيك لا. سوبر بابا يتجسس عليا. انا نظم في rendez-vous ات النجله. تو هذا كلام تقوله سي طيب على بنتك؟ عيب. على الاقل كي ما احترمتنيش انا تحترمها هي. تبارك الله عليك انت PDG وتعرف، عيب الكلام اللي قلته سي طيب. اللي تعرف انت العيب يعرف العود في عينك. انا كنت غافل ودولابات تلعب ورايا، من اليوم تاخذ حسابك وتمشي. نعرفك تحب تلاصقني الحمادي pour une raison que j'ignore، اما مغزل فك عليه، ما عنده حتى دخل. قاعدة نتقابل انا ولازر باش نتفاهموا على الطفلة. ما قلتك فديت باش ناخذوا حمادي. De toute façon لازر ما نجمش نرجع له، خاطر ما عادش عندي وجه باش نعيش معاه. محسوب خسارة كبيرة. ما تقصش عليا. ناخذوا حمادي ما على شرط. لازهر يهز منال عنده. يهز منال عنده ولا حيه؟ مهبوله انت، ما عادش فيك دواء. مانيش مهبوله، انا بنتك قاعدة تتصرف في حياتي، اما ما عندكش الحق تتصرف في حياة منال اللي هي بنت الناس. عندك سخانه انت تهتري. Pas du tout. كان تحبني نعرس هذا الشرط. سي طيب انا ماشي ومسامحك في خدمة الجمعة من الشهر الجديد، باش تعرف اللي لاهين بالكلاب عندهم خشم. سي طيب الناس بتاع الدار هذيا انا حبيتهم وحسبتهم فاميلتي، حتى لين فيقتني انت من المنام. هكا ما نوصيكش على الكلاب باش تلهي بيهم، ورد بالك عليهم من الحكاك والجوف. وانت نجله وصلي منال، والى اللقاء في الحدائق. السلام عليكم. وعليكم السلام. عندكش شريبه ماء؟ عندي، تفضل. مش شفاء. الله يشفيك. باهي المصيد في شيرتنا. ما جيتش للمصيد، نحب نشري لوطاه هذه، قالوا لي للبيع. كانت للبيع، اما تو ما عادتش. عدلت على بيعانها؟ والله كي تجي تشوف مباعة. محسوب جتني امرأة وكيف اللي عطيت فيها الكلمة. بعت ولا ما بعتش؟ تفهمنا في السوق وقالت لي نرجع لك السوق الجاي. تو قداش من سوق تعدى وما ظهرتش. هذه ما تسمىش بيعة. شوف السوم اللي عطيته هي نايا نزيدك عليه. يا وخي نايا نخاف ربي، بالكش المرأة عطلها شيء ولا ما لقيتش وقت ولا مرضت. واش نقول لخالقي نايا؟ ما تصعبهاش يا راجل، بحالي وما يلوم عليك حد. والله نايا شاهي نبيع ونرتاح ونخلط على العزوزه والذري في تونس. وكي تجي تشوف المراة هذه وندري عليها نايا بالك شي بطلت. ايه برا بطلت، ما يتبعت ليا وما تخلينيش نستنى فيها من اللي تترك حتى اللي تغيب. لا حول ولا قوة الا بالله. يا راجل بيع ونايا نقول ليك المراة هي بجودها تعذرك. زعما يا اخي. يا مغزل وينك؟ نشوف بابي جايب لي. مامي وين المغزل؟ ما نعرفش عليه، روح لبلادهم وطلع لامه. C'est pas vrai، المغزل امه مات وقت اللي كان bébé. ماما وين المغزل؟ نحب نوري العروسة نتاعي. ما فماش مغزل ويزي من السياح، السخطه هذه. منولتي اجا بوسنيش. عجبتك العروسة؟ بابي المغزل ما لقيتوش، نحب نوري العروسة نتاعي. سيادته بالصباح ما طلش. تحبوا يطل المغزل؟ ماهوش فلاش تشوطو يرجع لك. هو زاد ولا عنده خشمه، عادش بيه قلت له كلمتين وانا متغش. Non mais vraiment ما عادش نجم نحمل. امشي ركب عشاء الكلاب وحدك، خير من اللي باتو كبه كيفنا. يا ربي نعرف المغزل، وين المغزل؟ توا بنمشي جيب لي المغزل، بابي توا بنمشي جيب لي المغزل. سكر فمك انت وبرا شد بيتك. يا صاحبي شبيه السيد؟ من العبيد شاد لي طاولة وقال لك ما نشرب شيء والمعلم نب عليا. وفيح فيا باللغة العربية، ملا سي السمات. هزنا direct وحالك كرواسون من عندي برا. لا كمل اقعد حذاه وفرهد له باله، تشبيك هكا صحوبه نفس مومنا وخطيك. وحش فيه فالس وجيعان ولسانك تضرب في القطو. لكن في القطو من مكتوبي، على خاطر البارح هبطت لك وحيد بيتبول هاو راسه بالسوق ومولاه عطاني كرايه. برا برا صاحبي اعطيني اللي قلت لك برا. والله ربي يهديك يا دكتور، تشجع في ال chômage على كيفك. ها سند، شنو احوال سي معتز؟ لاباس يا عاشق. شد عليك البارح، قلت له تبارك الله عليها سندة ولات من أعمدة المؤسسة نتاعنا. يعيشك. هذا شكري، وين وصلتوا في الإعداد للندوة؟ البرنامج اللي سطرناه قاعد ماشي، تلقينا الإجابات الكل بتاع الدعوات، وثم من المشاركين شكون بعث حتى بالتلخيص البحوث بتاعهم، بعثنا زاد لبعض الشركات العالمية باش يساهموا يا إما باحثين يا إما ملاحظين، وهذا كان اقتراح وجيه وعملي من الأنسة سندة يعطيها الصحة. très bien، والله شيء يعمل كيف. ضروري الانسة سنده ادخلت حيوية كبيرة على المؤسسة مشكلة. والله انا ما عملت حتى شيء سي المنجي. Si هذا شيء ما نجموش ننكروه. d'ailleurs سي المنجي بودنا كان ندخلوا في صميم الموضوع اللي قلت باش تحدثنا عليه. زاد ما كملتش كلام، علاش تقص عليا؟ احمد عنده الحق، يزي ما ضيعنا وقت. اذا كان عندك حاجة سي منجي باش تقولها لنا، sinon عندنا برشا خدمة. فعلا هاني باش نقول لكم، حبيت نعلمكم قرار تعيين مسؤول جديد على الوحدة المخبرية اللي كان يديرها سي شكري قبل ما يتعين مدير مصلحة البحوث والدراسات. سي امين، تنجم تتلهى بيا شوية؟ سامحني سي المنجي، كنت نهني في لاله سنده بالثقة اللي تتمتع بها من لدني الجميع. يا امين يعيش خويا شوية جدية، شنو هي من لدني الجميع هذه؟ سي المنجي راهو عنده ما يقول لنا. سي يوسف، اش عندك ما تقول في الجدية بتاع سي امين؟ عنصر كفء جاد وجدير بكل ثقة، ورغم أنه أصغر مهندس في المؤسسة فقد أقام الدليل على إحساس حقيقي بالمسؤولية، وذاك علاش الإدارة عينته على رأس الوحدة المخبرية خلفا لسي شكري. أنا؟ نعم أنت، مع تهانية الحارة والصادقة كذلك. يعيشك ماشي، بارك الله فيك. هذايا ديوان ورقلية مش اجتماع. من فضلك يا آسف عطف، هذا شيء ما يليقش. علاش ما يليقش؟ هاو شاريين الشوينغوم والنوار وجيبين الكسكروتات ولا يوصل. انا باش نغادر الاجتماع فورا. هذا شيء ما يتعداش بالكل. انا باش نتخذ اجراءات تاديبيه. ما تتخذ حتى اجراء المنجي. هذه نتيجة منطقية للشيء اللي قاعد صاير في المؤسسة اللي ولات فرع من سوق العصر. من فضلك يوسف، ما نسمحلكش باش تعمل هالمقارنات الشعبية هذه. القرار مدروس من فضلك. وسي امين مهندس كفء، واحنا المقياس الوحيد نتاعنا هو الكفاءة لا غير. سي المنجي، لو كان جا المقياس نتاعكم هو الكفاءة راهو سي لازر عروش يخدم معانا توا. بجاه ربي ما تتعاركوا على خاطري، انا مستعد نتنازل على الترقي. Bon، وفيها الاجتماع كل واحد يشد البيرو نتاعو. الخدمة معاكم ولات مستحيلة. وقتاش يجي نهار ال retraite خليني نرتاح. جميلة، ما كان لاباس فينا كريم، ان شاء الله ما فما سوى خير. كريم لاباس عليه، نايا هي اللي عمري في العذاب مادام ولدك ورايا. جميلة ما تصيحيش، هني جايين هني باش نتكلموا بالصواب. ام فاطمة، نادي ليا محسن يجعل منك، عندنا كلمتين نحب نقولوهم له. وليدي يلا غالي، محسن حالته تحزن من اللي يشبحكم في التلفزة تداوروا في تونس الموت زراته. قلت ليه اللي انتم متربيين مع بعضكم كيف الخيوه، اكيد تراكتور يفهم لا هو لا. مش التلفزة في تونس؟ نيو جميلة تعدينا في التلفزة؟ هما فطيمة ما نطولوا بالهدرة. نريد زعما نشري وطية في برج محجوب بعيدة على الدرعية اللي ساكن فيها محسن ب 30 كيلومتر، ونمتساقي من المشي والجاي. ضرب مولاها فسد عليا الشرية. ليه؟ اش عملت ليه هنا يا محسن؟ ناقص وطاع؟ قولي لي وين عندي باش نهرب منه؟ بنيتي والله ما عندي علم. محسن، يا محسن الراح راك شمت فيا لعبة. واش يا فما؟ واش هي هالدوة هذه؟ مرحبا، جيتي تطل عليا يا بنت بكر. علاش جايبه معاك garde corps؟ مرحبا بيك في دارك. اسمعني مليح، ناي جاي ننبه عليك باش تخطاك من الاوهام وتخطاني ناي على الجل اللي تعمل فيه مش فعل انسان. نا مشني انسان، حلوف، وهذه خشتي وهذيك ام حلوف. لا لا حشاك يا سي محسن، ماشك حلوف، وانما ثم شوي مشاكل. انت تضم لغبك ما كانش نسيب عليك الكلام. الكلام هذا ما منا حتى فايده سي محسن. جميلة ما عادش في عصمتك، وذا بيك تخطاها، وخمم في ولدك اللي حالته ولد صعيبة بيناتكم. حالة ولدي ما تهمكش، ونا ما طلقتش جميلة. كنت مسافر، رجعت نلقى روحي مطلق وانا مشني موافق. ومفتين ولدك حالته تعبان، لازم تشوفي ليه طبيب. ليش تخلي فيه هك؟ اي ماني حلوف وانت vétérinaire. شق على مخي تو تلقي تصويرتك في وسطه. والله الا شيء مؤثر اللي تقول فيه. يمكن انت المحبة مشي بالذراع. من هو اللي قال لك على اللوطان تاع برج محجوب باش تفسد عليا الشر يا سي محسن؟ ال contrat وقرية. مانيش قريتها ال contrat نتاعك، والعمال هذه ما دنوهاش الرجالة. تيني فيا قدام اللي يسوي اللي ما يسواش. باين سامحك. تفضل يا قرية، ولا اعطيها لسي الازهر المثقف نتاعكم يقراهولك. تفضل يا دكتور. يعيش وليدي على خاطره، اقراها الكاغط المحنون. لو طاب اسمك يا جميلة. سي محسن بارك الله فيه، شاريها لك انت. شاريها لي انا؟ انت عواشي تشري ليا في الارض يا سي محسن. نسيت شي حاجة اخرى تعملها باش تمرر ليا حياتي. هاو الكاغط نتاعك نقطع، وانا يا ربي يخلف عليا في الارض، اما انت ربي يخلف عليك في عقلك. جميلة هاي روحي. انت برا روح، جميلة مش مروحة. عجايب يا محسن، ناوي تربطني عندك؟ هاي لازم. سايب المراة بالوجهك نتاع خويا. بعد انت الامر ما يهمكش. سايب ماشي. سايب المراة ولا لحمة باي اللي بدات تكون نصب عليك من وانت هافر الحبس. سايب الراجل ما تلعبيش بالساحة. اما بطيم هاني سايبتك. سيبني. ديما من حماية العهده نتاعي يما. قوم لاباس. لاباس. هذه ثالث طريحه ناكلها من روحت. لازمني الشكل نتاعي باش نخرج الدرامات الغراميه. تمشي برك. هيا هيا محسن، هيا محسن. محسن ولدي كلمني. محسن وخي كلمني. محسن وخي. محسن هز لك راجل.